السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة وصفات أسيل. اليوم غادي نقدم لكم مسمن فارسي. غادي نحتاجو المقادير: 300 غرام ديال السميده رقيقه، 200 غرام ديال الدقيق الابيض لا فارين، 320 مليلتر ديال الماء دافي، نص معلقه ديال الخميره المعجونه او خميره حبيبات اللي متوفر عندكم، وشويه ديال الملحه. من بعد ما درت الدقيق والسميده والخميره معجونه والماء، غادي نخليها تعجن واحد 10 دقائق هكاك ونرجعو نتلاقاو. بعد ما خليتها عجنات واحد 5 دقائق غادي نزيد الملحه وغادي نرجع نسد عليها تعجن واحد 5 دقائق ولا 4 دقائق هكاك باش تكون العجينه ديالنا واجده. بعد كنجبدها كتكون واجده، كندلكها هكا شويه في البلاصه فين بغيت نخدمها. وغادي نقطعها قطع متساويه. من بعد غادي نبدا نكور فيهم هكا. لاحظتوا انا ما كنديرش الزيت، كنكور المسمن ديما بلا زيت. من الزيت حتى تنكورهم ونسالي لهم التكوار، وكندير لهم الزيت باش ما يقساحوش من الفوق، يبسوش من الفوق ومن الجناب من تحت. بعد خديت جوج بصلات، انا كنستعمل البصله الخضاريه، قطعتها. كتعجبني ديك لابارتي الخضراء ديالها حتى هي كتجي لذيذه وكتعطي واحد لوغو زوين، كتعجبني انا بزاف. وفلفله حمراء، فلفله خضراء، فلفله صفراء، كاملين قطعتهم. اللي متوفره عنده البصله العاديه البيضاء يديرها، ماشي ضروري تتوقف لا غوسات على البصله الخضاريه. الفلفله حتى هي كذلك، اللي متواجده عنده الفلفله الحمراء والخضراء يديرها، اللي ما متواجداش عنده يكتفي بداكشي اللي عنده في الدار ديالو. غادي ندير المقله ديالي فوق العافيه، ندير فيها واحد شويه زيت العود، البصله، والعافيه خاصها تكون ما نازلاش بزاف وموين وما مجهداش باش ما يتحرقش ليها. من بعد غادي نزيدو الفلافل، من بعد غادي نديرو التوابل.
غادي نديرو البزار، الملحه، عفوا البزار غير راس المعلقه صغيره، ونص معلقه صغيره ديال الملحه، وراس المعلقه ديال الكمون، ومعلقه مع مرش صغيره ديال الفلفل الاحمر اللي هو التحميره، وهاد الشونيه اللي كيعجبو الحار يديرها، اللي ما كيعجبوش ما يديرهاش. غادي نزيد واحد المعلقه ديال مركز الطماطم، معلقه كبيره، من بعد غادي ندير واحد الكفته كانت عندي انا ديجا، كان فيها القزبر والمعدنوس والبصله وشويه ديال البزار والملحه والكمون، هادشي اللي كان فيها. ما ساليت التوجد ديال العماره ديال المسمن، رجعت لقيت دوك الكويرات ديالي تنفخوا وخماروا كيف ما كيبان لكم في لا فيديو. خليتهم انا واحد 45 دقيقه، نورمالمون تخليوهم واحد 20 دقيقه هكاك. انا كان عندي شي حاجه خليتهم 45 دقيقه، عطيتهم الوقت الكافي باش يخمروا ويتنفخوا كيجيو غزالين هكا. دابا غادي نبداو نعمروا فيهم. غادي نبداو بسم الله. حاولوا نورقوهم مزيان. حطوا واحد شويه ديال العماره، شويه حاولوا ما نوصلوهاش لهاد الجناب. وغادي نديرو واحد الجناب هكا، طوية هكا، وهاد الجنب الاخر. يعني عادي المسمن كلاسيكي والطويل العادي، وكنخليوها ترتاح. ما كنبسطوهاش ديك الساعه، كنخليوها حتى ترتاح شويه. نقطه واحده اخرى. نوريكم هاد جوج طريقات.
ما نوصلوش هاد لافاقس للجناب. وكنستمروا على هاد جوج طريقات، يعني الطويه اللي عجباتكم ديروها، وكنخليوها ترتاح المقله. غادي نجيو هنا ونحاولوا ما تكونش العافيه مجهده بزاف وما تكونش ناقصه بزاف، تكون موين. غادي نقلبها. كطيب من لي دو كوتي وكنحيدوها. وصلنا للنهايه ديال لا فيديو. نتمنى لا غوسيت ديال اليوم تكون نالت الاعجاب ديالكم وتجربوها وتبارطاجيوها مع صحابكم ولا فامي ديالكم، وبصحه والراحه. الى فيديو جديد ووصفه جديده ان شاء الله. السلام عليكم.